Assalamu alaikum rahmatullah. I am Shirazuz from grade 1. I'll recite Surah Teen with spelling. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة التين. وفتتصدى تاكسيا مدتي والتي نون كسرني والتين وفتزا سدا وز زا فتايا سكون زي والزي تعدم ومدتو والزيتو نون كسرني والزيتون والتين والزيتون وفتوى تعدم ومدتو وطور را كسري وطوري سين كسريا مدسي وطوري سي نون كسريا مدني وطوري سيني نون فتانا وطوري سينين وطوري سينين واو فتوى ها فتتبلاها وها جل فتلام سكون جل وهذا لم با فتبا لم فتلا بلا دال كسلام سكون دل بلد وهذا البلد حمزة فتاة ميم كسريا مدمي عمي نون كسرني عميني وهذا البلد الأمين لام فتلة قف فتدى سكون قد لقد قاف فتقى لقد قا لام فتقى سكون لقد خلق نون فتلام سكون نل لقد خلقنا همزة كسر نون سكون إن لقد خلقنا الإن سين فتالف مدرسة لقد خلقنا الإنسان نون فتنا لقد خلقنا الإنسان فا كسريا مدفي همزة فتحة سكون في سين فتسة في أحسى نون كسرني في أحسني تا فتقى سكون تقو واو كسريا سكون وي تقوي ميم كسرتين من تقوي من لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم سين دم من سد سادم من سد ثم من فتما ثم را فترة دال فتدال سكون دد ردد ثم ردد نون فتتبلانا ثم رددنا هادمه ثم رددناه همزة فتسين سكون فا فتفا أسفا لام فتلا أسفلا ثم رددناه أسفلا سين فتتبلا سا فا كسرفي سافي لام كسريا مدلي سافلي نون فتنا سافلين ثم رددناه أسفل سافلين